ازيكم عاملين ايه؟ النهارده رجعنا لكم فكره حلوه. ازاي تتخلصي من ريحه الكمكمه بتاعه الهدوم، او بدل الدوني. ده تقدري تستعمليه بدل الدوني ورخيص بالنسبه لسعره. ده سعره 6 جنيه. تمام. العبوه كلها ب6 جنيه، بتغسلي بيها بتاع 3 غسلات او 4 غسلات. اهو. ده نوع، في منه انواع كتير، بس العلبه البيضاء اللي غطاها احمر دي ريحتها بتبقى ثابته في الهدوم. اهو زي ما انتم شايفين اهو. اهو اسمه اهو. تمام. زي ما انتم شايفين كده، ده ريحته بتبقى جميله جدا. هنشغل غسالة، هنشغل الدورة كاملة. احنا بنيجي نستعمله لما بنيجي نشطف، ما بنحطوش غير لما الغسالة بتيجي تشطف. اهو شغلنا الدورة كاملة زي ما انتم شايفين كده. ده في منه انواع كتير، بس